هاي البيتنجانة كلش كبيرة، راح يسجلوها بالكتاب العالمي. شنو عندك هنا يا كوكي؟ أنا أتدرب على حيلة القبعة مالتي. أنا الكابتن، والكابتن لازم يكون شاطر. ألف وواحد كنز، أطفالك بيد أمينة.